طب وحياة امي اعرفك يا عمي. بس مش عارف ازاي كل ده يطلع من اخويا. والله ما هسيبه. بقول لك ايه، اهم حاجه بيننا وبينه ما يعرفش اللي حصل. استنى، الجرس بيرن. مين اللي جاي دلوقتي؟ مش عارف. هفتح واجي. ايوه يا عم جاي. هو انت؟ خش اقعد. انا مش فاهمك، يعني ايه اللي انا سمعته ده؟ يا سيدي ما تقعد ونتكلم. لا، ما انا كده كده جاي لك عشان نتكلم. انا عايز اعرف ايه اللي انت عملته مع اخوك ده. واقول لك ايه؟ انت سمعت منه سمعت مني انا؟ لما اكون جاي من بره ولا مراتي هنا واقفه قدامه والقميص بتاعها متشقق نصين، حط انت نفسك مكاني، هتعمل ايه؟ هتعمل ايه في ايه؟ مش فاهمك. يعني انت بتصدق واحده زي دي؟ انا قلت لك من البدايه ما تتجوزهاش اصلا. انت بتقول ايه يا احمد؟ انت بتتكلم على مراتي على فكره، ممكن اخسرك انت كمان. فوق يا حبيبي. هو كده كده انت هتخسرنا بعد اللي انت عملته مع اخوك، بس هي مرايه الحب شكلها عم يا اخويا. سلام. سلام انت. وحياة امي يا عم نعرفك. الو. الو، ايه يا بنو؟ إيه يا عم عامل ايه؟ الحمد لله بخير، انت اخبارك ايه؟ الحمد لله تمام. انت فين كده؟ اه والله لسه طالع من الشغل من شويه. طب ممكن تجيلي كده البيت، عايزك في موضوع مهم. طب ممكن مكان تاني غير البيت؟ معلش في مشكله بيني وبين ابوك بس. لا ما انا ابويا وامي اصلا بره، فانا عايزك في موضوع كده يعني شخصي وكلام من ده. يعني زي كل مره بحكي لك عن الموضوع بتاعي، يعني البنت اللي بكلمها وكده، فعايزك في موضوع مهم نتكلم يعني في الصاله شويه بالله عليك. ماشي يا بنو، حاضر. هستناك متأخرش عليا ها؟ مسافه السكه. ماشي، سلام يا حبيبي. اتفضل يا عم، عامل ايه؟ الحمد لله تمام. اخبارك ايه؟ كله تمام. اتفضل. اتفضل يا عم اتفضل. زيد فضلك يا حبيب قلبي. والله يا عم كنت عايزك في الموضوع اللي هو ان انا بحب واحده وكده، رحت قدمت لها و اهلها رفضوني، فكنت عايزك تيجي معايا عشان اتقدم لها وكده طب بص، انا معاك في كل حاجه، بس قبل ما تحكي لي انا عايز منك بس كوبايه ميه في السريع لحسن الريق حطب، وبعد كده بقى تحكي لي اللي انت عايزه كله، وعناية الاتنين ليك، هحللك اي قصه انت عايزها. والله اذا كان كده يا عمي ماشي. قشطه. عينيا ليك. مستنيك. الله يعرفك يا عمي. الشيف